بيك اكثر ونعم منك. تعنيتك وجيتك وبقلب فرحان، مبارك بالولادة وبشهر شعبان. احسنت احسنت احسنت. مبارك بالولادة وبشهر شعبان، الك نايف تعنى وكاسب الموهان. احسنت. الك نايف تعنى وكاسب البوهان، لان اعرفك خوش زلمة ويعجب البنيان. تستاهل الدكتور الغالي. عادل خوش عادل، ثابت العنوان وثابت عنوانه، مميز هذا البيت مميز، ثابت عنوانه مميز هذا البيت مميز. تستاهل. وحق قلب النجف لمعت بنيته، ينيتك صافية وكلمة بنيته مضيفك للعزوبية، بنيته عسى تسلم يا ابو جفوف الصخية، عسى تسلم يا ابو جفوف الصخية. فيك اكثر، موفق ان شاء الله، تستاهل كل الخير. ايش حالك؟